يلا يما، خلينا نعجل، نروح نجيب غراضنا ومسواقنا اللي محتاجينه مال رمضان على السريع. اي ماما، احنا محتاجين هواي اشياء للمطبخ. يما، ذكريني اجيب فوانيس رمضان واجيب تمر. اي ماما، بعد شوية تجي شهودة وخالتي. ما يما نورة، لقيتي الشكر لو بعدك؟ قولي، لقيتي الملح؟ لقيتي البصل؟ اي يما، لقيتهن هناك بهذيك الخانة. السوق ازدحام، الناس جاي تاخذ الاكل كله برمضان، بعد ما نلحق يا ماما. ركضي بسرعة، جيبي لنا الشغلات حبيبتي. ما شلون لازم اتعارك وياهم عمود اخذ الغراض. يلا هجوم نورية عليهم. يلا خلينا نعجل بسرعة بسرعة ناخذ الغراضات. هلا جوجو، شلونك؟ هلا نورة، أنا زينة، انت شلونك؟ أنا زين الحمد لله. شنو جاي تسوقين ويا أمك؟ اي والله، جاي اسوق لرمضان. لا، شنو ما شايفتك صار لي هواي، ما تطلعين؟ والله شو نسوي، قعدة البيت حلوة. آه، قعدة البيت حلوة. لا، أنا أعرف سوالفك هاي. شنو عيني نورة، شو تعرفين مني؟ نعرفك، لا تنظيف لا طبخ. إيه، شو أسوي؟ أنا الوحيدة عند أهلي ومدللة عند أمي، ما تخليني أنظف وأطبخ. اي والله، حتى اني هم امي مدللتني، ما تخليني انظف. يلا خلينا نلتهي بالمسلسلات مال رمضان، كلش حلوة يقولون هالسنة. اي والله، رمضان السنة يخبل مسلسلاته. يلا نورة يما. ماما صيحني، يلا مع السلامة، انا رايحة. رايحة اسوي الغداء. okay حبيبتي، يلا bye bye، خلينا نشوفك. مع السلامة حبيبتي. يلا ام القلق، خلصينا، ساعديني. هاي شنو ماما، جاي تحجين علي انا ام القلق؟ يا يما، كان من الصبح لليل انا اكرب وانتي قاعدة تباعين مسلسلات. هسه تجي مسلسلات رمضان، هالنوبة شي خلصنا. لا والله ماما، هسه ساعدك، هسه نظف وياك واطبخ. اخ منك نورة، خلينا نشوف. يلا، اذا ما تظلين للصبح على المسلسلات مال رمضان ونايمة للظهاري. اوف امي، ده حظك يا نورية. شوفي النسوان، بناتهن مدللاتهن، ينظفن ويطبخن، بس انتي بنتك نايمة للظهاري. يلا تحركي، شيلي المسواك، حطيه بالثلاجة. اي ماما، هسه حطه بالثلاجة. آخ يا دايف، أنا صرت اسمي دايف، بس هسه أنا صرت دايف بالبقلاوة، آكلها لو راح أموت من السكري. والله طز بالسكري، أهم شي البقلاوة. خلنا نتونس بآخر أيام حياتي، البقلاوة ولا الموت الزؤام. أصير دايف عبد حنتوش، شهيد البقلاوة. هلا نورية، شلونك؟ هلا بيك خيي، خوشية، شلونكم؟ شلون كيفك؟ شلون صحتك؟ هلا شهودة حبيبتي، أو حبيبتي، والله مشتاقين هواي. حبيبتي، أنا الأشواق حبيبتي. منورة، شلونك؟ شلون صحتك؟ أنا جوعانة، طابخين نورية؟ اسم الله بالطبع، استوك جيتي تسألين عن الأكل. يلا مشينا شهودة، خلينا نروح للمطبخ نشوف شنو نأكل نحضر. يمشينا، يلا خلينا نروح على السريع. يما، بناتنا معدلات 10 وأقول قليلات. يا يما، بس لا يحرقن الأكل ونضل بلا غدا. لا والله، احنا كل شي نعرف، لا تخافين، ما نحرق الاكل. ليش بلشتي يا أبو بشير؟ ها، شنو خوشية تحجين علي؟ وشلون بي؟ وشنو هالقضية؟ يا قاع انشكي بالعيني. مشينا خلينا نروح للمطبخ قبل ما تقوم القيامة علينا وتصير السالفة سنينة. اوف يا المعدلات، خلني نشوف، خاف نغني العقيلي يا يمه. اخ منشن يا العجايز ما قعدن راحة ابد. ما عمو شهرودة، اشوري بعدك ما انخطبتي، خمرتي عند امك، صدق صرتي عانس. حجي دايخ فشلتنا. يا رب ان شاء الله يتزوج، الله يسمع من حلقك عمو. هاي شني عمي، اتخيطتي صار لك سنين، لا تزوجتي لا تخطبتي، كل سنة قاعدة على فاضي أهلك، شو وقت تروحين تتزوجين وأمك تخلص من خدمتك؟ عشان دايخ عيب، فشلتنا قدام الناس. ربي أريد منك، أنا مسكينة، أريد منك الرجل الصالح عاجلا وليس آجلا. كافي فشلتونا عيب، يلا بلشوا اكلوا. مدفع الأفطار ضرب، يلا خلينا نبلش ناكل. بسم الله الرحمن الرحيم. اقول نورية هذا شنو رجلك؟ يدور طلايب، ما ادري بيه، ما يقعد راحة الحجي. لا ابو خوش ابو، لا ما مسوي العيبة. انت دافعي على ابوك، دافعي. باكر فطوركم عندنا. منك يا خوشية، خاف نجي ونلقى كل شي ماكو على الفطور. حبيبتي شهودة راح تظلين يمي اليوم؟ باتين يمي؟ لا عافية حبيبتي نورة، أقدر أروح اوي مستعجلة، تريدي تروح للبيت. اوه هاي حجتهن تعبانة، على مود يروحن ينامن. اوف من كان يا العجايز. ماما يصير نروح للسوق باكر اني وشهودة؟ اي خالة، نريد نشتري شغلات للعيد. بيش بلشت يا ابو بشت، هاي شنو خاشية تحجين علي انا ابو بشت؟ ماما كل سالفة وبيها ملك احمد، هاي شنو؟ على كيفك ويانا. صدق خالة، على كيفك ويانا. ويلي منك حجية نورية. رمضان كريم يا جماعة. إذا شفتوني عصبية قبل الفطور سامحوني، وإذا شفتوني آكل بعد الفطور هم سامحوني. المهم صوموا بصحة وعافية، وخلوا السمبوسة بحالها لا تخلص قبل ما أوصل. لا تنسون الاشتراك والإعجاب وتفعيل الجرس ليوصلكم كل شي جديد. أحبكم.